السلام عليكم إخوان، تحياتي لكم. معكم عبد الهادي بولونيا. تحياتي للجميع. مرحبا بكم عندي في المكان اللي كنربي فيه الكنار. اليوم بغيت نوريكم الكنار اللي عندي والانواع ديالو. هذه انثى موزيك زوينه بزاف. هذا النوع موزيك بالصفر والبيض، حقاش قليل موزيك فيه الانواع. هذه كوبيا. هذا الخضر ديال الصبليون، النتوه خضراء ديال الصبليون، يعني واحد النوع كيكون في الصبليون. مع نيت واحد الذكر موزيك حتى هو بالاورانج. هذه نتوه خضراء كذلك، حتى هي صبليون. اللون اللي موجود في الصبليون بزاف واللي كيستعملوه الصبليون خصوصا في التزاوج مع الحسون ومع الطائر الخضري ومع السمريس، مع جميع الانواع ديال ديال الطيور اللي كتنتج مزيان. هذه نتوه اخرى حتى هي كذلك موزيك بالاصفر والابيض، وان شاء الله راني غادي نشد شي وحده فيهم وغادي نوريكم كيفاش داير. لحقاش موزيك الخوت راه فيه انواع. كاين دابا الاغلبيه ديال الناس اللي كيعرفوا كيسحبوا الموزيك كينعرف الاحمر والابيض. نو، كاين انواع وانواع. كاينين شي انواع قلال اللي تلقاهم بحال هادو. وهذا باش كتعرف فيه موزيك اصفر بالابيض، ان شاء الله راه غادي ندير عليه واحد الفيديو، غادي نجبدو وندير فيديو ونوري الاخوان، غنشرح لهم مزيان كيفاش داير. هذه نتوه ديال الكنار المفتول، راه مشهور، يعني الانسان راه كيعرفو بزاف. نتوه ديال الكنار الاسم ديالو المفتول. الا دخلتي اليوتيوب كتكتب الكنار المفتول راه يطلع لك. هذه نتوه زوينه. هذه كذلك نتوه اخرى دائما ديال الكنار المفتول. تبارك الله ما شاء الله، نتوات زوينين بزاف. هذه انثى كذلك موزيك بالاصفر والابيض، زوينه بزاف، حتى هي جميله. حقاش هادو كاع كاملين زايدين عندي. هذه كذلك انثى بالموزيك حتى هي، عندها القندايه في الراس بالاصفر والابيض. هانتوما شفتوا هذه فيها طراجه ديال الصفر بزاف، والابيض كاين في الظهر ديالها وفي القزيبه ديالها. هذه واحد الانثى عندي نيتس، راها مبيضه تبارك الله ما شاء الله، زوينه بزاف. هذه احسن نتوه عندي صراحه، راها مبيضه تقريبا، عندها واحد 3 البيضات، جميله بزاف. اما بالموزيك الاحمر اللي كيهضروا عليه الناس، ها هو انثى بالابيض والاحمر موزيك كذلك. هادو هما اللي الناس كيعرفوا. اما هما راه الموزيك الاخوه راه كاين انواع. هذه بالاحمر والابيض، نتوه جميله بزاف زوينه ما شاء الله تبارك الرحمن. ونجيكم دابا عند اللولاعه. هذه انثى ديال الحسون، انثى ديال المقنين، يعني حتى هي كنوجد فيها العش اللي مصوب ليها، القفزر اللي يديروا ليها كبير، يعني باقي الوقت عليها بيرو كنوجد ليها باش يلا تولف على القفز مزيان ودير بلاصه. هذا الذكر ديالها حتى هو ما شاء الله ذكر مليح خلوي، ولكن تبارك الله عليه ذكر مليح. الله يسهل هذا العام ان شاء الله، ناويين نديرو مع الصراحه، الله يوفق. هنا كاين واحد البسبوس، هذا بسبوسي زايد عندي، لقيت واحد النهار واحد البيضات ديالو درتو بقى عندي فيهم واحد. هذا زايد عندي في القفز، ولكن رغم ذلك كيخاف شويه. اللي داير لي هذوك النتوات، هذا الكنار المفتول الذكر على قبلو شاري هذوك جوج نتوات لهيه، ان شاء الله راه يكونوا موجودين، راني غنطلقهم ليه
يعني راه الذكر ديال الكنارة الاخوان راه يمكن ليه يتزاوج حتى مع 3 الانثات حتى مع 2، يعني ما عندوش مشكل هو، فهمت؟ يعني راه ماشي مشكل الذكر هذا. تبارك الله زوين الذكر، زوين مفتول. فهو الصديق الحبيب هذا تبارك الله عليه، مزال حتى هو. هذا بالاورانج، مزيك بالاورانج مليح تبارك الله. راني تبارك الله كاع كاملين درت لهم العشاش، يعني هذا هو الوقت. هذه تبارك الله واحد الكوبيا راه بدات كتجمع في العش كيما وريتها لكم قبيله، يعني راه كلهم درت لهم العشاش. هذا هو الوقت ديال العشاش. ها هي حاجه الاخوان اللي غنصح بها الخوت، شتي راه كلهم عندهم العشاش ديالهم. حاجه واحده اللي غنصح بها الاخوان هو ملي دير العش ضروري داويه، ضروري ترش فيه واحد شويه ديال الدواء على حساب الفاش، على حساب القميله، على حساب هذاك الشيء ضروري، لحقاش راه كتقتل الولاد، كتاكل الولاد اياه. ايوا هذه هي المزرعه ديالي. نتمنى من الاخوان اللي شاف هذا الفيديو عجبو هذا الفيديو ما تحرموناش من الاشتراك ديالكم معنا في القناه، وشي لايك من عند الخوت. اللي عنده شي راي يخليه لينا في الكومونتير. معكم خوكم عبد الهادي بولونيا، وان شاء الله في الفيديو الجاي راني غادي نشرح لكم كيفاش هاد النوع ديال هاد الموزيك اللي بالصفر والابيض. ان شاء الله راني غادي نجبدهم وغادي نوجدهم ان شاء الله وغادي نوريهم لكم، وغنوريكم حتى الموزيك الاحمر، يعني الفرق اللي كيكون بيناتهم كاع كاملين. الله يوفق الجميع ونتمنى سنه زوينه للجميع ميسره. تحياتي لكم الاخوان، معكم اخوكم عبد الهادي بولونيا.